ذوي الاعاقه ده مش ممكن ما يشتغلش. طب انا دلوقتي عندي العلاج غالي، العلاج غالي، ما يستحملوش التليه اللي بيشتغل. طب فما بالك بقى فواحد معاق دخله يكون قليل، اما بيعتمد على مثلا معاش والده او معاش والدته او معاش ضئيل او على عطف الناس، زي ما بالناس طبعا احنا دوله عاطفيه، يعني دوله تسود عليها العاطف. انا لو جاري تعبان فبساعده وده بيساعده، المساعده دي للاكل. لو انا ساعدت جاري فبساعده عشان ياكل، مش بساعده عشان يتعالج. فبنلاقي مشكله العلاج مشكله متفاقمه جدا بالنسبه للمعاق، خصوصا لو اصيب بمرض كبير عايز يعمل عمليه مكلفه، يعملها ازاي؟ محتاجه هي يعني في ناس الاعاقه نفسها احتياجات كبيره، زي مثلا احنا كنا عاملين حمله رامز عباس. رامز عايز يعمل عمليه قوقعه، زرع قوقعه في الوجه. العمليه بتكلف 100,000 جنيه. ورامز بما انه راجل حاسس ان هو مصري من ارض المصريه دي، له حق على مصر، له حق على الحكومه اللي هي تعالج زي ما بتعالج فلان وفلان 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 بره. من باب اولى ان هي تعالج ابنها اللي هو الضعيف، اللي هو مش لاقي دخل يصرف على نفسه. فهو كان كبريائه فرفض ان يكون علاجه على نفقه رجال الاعمال. فهو احنا كنا عاملين له حمله رامز عايز يسمع ان العلاج على نفقه الدوله. ليه الدوله ما يبقاش في مكان منبر ان انا عايز اتعالج اروح للدوله اقول لها انا عايز اتعالج؟ ممكن تتحرى في شؤون اجتماعيه وفي تتحرى ورايا. ممكن انا اكون كذاب، احنا ما ممكنش، احنا ممكن في ناس في ناس بتدعي ان هم مش محتاجين. الدوله تتحرى الموضوع ده. ما اقولش ان انا كل الناس هيبقوا مستبقين. انا مثلا عايز اعمل عمليه بروح اقول للدوله انا مش قادر، عايز اعمل عمليه لان عندي كذا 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 وما عنديش ده، تتحرى ورايا. لكن انها تقفل الباب او تصد الباب قدام الجميع بدون سبب، فده اللي احنا بنرفضه. ثالث حاجه العمل. احنا اتكلمنا عن العمل مشكله كبيره جدا بتواجه المعاق. زي ما نرجع تاني ممكن المعاق يكون بيشتغل اكتر من السوي. ليه بقى؟ اقدر اقول لك بيشتغل اكتر من السوي. المعاق ما عندوش الديناميكيه بتاع السوي عايز يخرج، عايز يجري هنا، عنده مشوار يروح هنا، عايز يطلع على التعاون عشان يشتري حاجه، عايز يطلع الجمعيه عشان يشتري كل لحمه، عشان يشتري فاء، عنده مشوار في الحته الفلانيه. ف مشاكله كتير. لكن اقدر اقول المعاق مشاكله قليله، بينتبه لشغله اكتر. وده بالنسبه لي انا بتكلم عن نفسي. وجود عدم تفعيل قانون 5% اللي قال عليه رامز قبل كده، ده سبب من اسباب انتكاسه المعاقين، او احدى اسباب انتكاسه العمل بالنسبه للمعاقين في مصر. لان كان في نسبه 5% كانت موجوده، كانت عم فاتحه طاق باب امل للمعاق ان هو بعد ما يخلص يشتغل. يعني فتحها له دلوقتي، ما عادش عنده هدف. طب انا هخلص اعمل ايه؟ زي دلوقتي اي خريج بيتخرج يقول لك انا هخلص اعمل ايه؟ طب انا خليني في الكليه وخلاص، وادينا ابويا بيصرف عليا. طب انا بعد ما اتخرج اروح الجيش، اقعد اعمل ايه بعد كده؟ هروح اتلطم، اروح اعمل ايه؟ في احباط. فعدم تفعيل قانون 5% واهداره بالنسبه ال 100 جنيه الغرامه اللي بيدفعها القطاع الخاص لو رفض يعين المعاق، فدي من ضمن احد كوارث الموجوده في مصر. كوارث اقدر اقول عليها كارثه على المعاق. لان المعاق مش فرد عادي، المعاق انسان زي كل انسان، الا انه يحمل مشاكل كبيره جدا. مشاكل مرض، مشاكل نفسيه، مشاكل مواصلات. عايز ينتقل لمكان ما هوش عارف. عايز اروح مصر دلوقتي بفكر 10 مرات اروح بعربيه. طب لو ركبت عربيه هنزل اركب ايه؟ اركب تاكسي. طب هتنقل ازاي؟ طب انا راكب لابس حذاء. طب انا هتنقل من العربيه للعربيه ازاي؟ طب لو ركبت قطر هركب مترو انفاق، هركب ازاي؟
طب انا معايا زوجتي واولادي هتنقل بيهم ازاي؟ مشاكل، يعني المعاق محمل بمشاكل زياده على المشاكل اللي حملها الانسان العادي، اقدر اقول 10 مرات. مشاكل نفسه، ومشاكل عقله، ومشاكل مرضه، ومشاكل اسرته، مشاكل كبيره. فعدم تفعيل قانون 5% الموضوع سبب كارثه في البلد. اكبر كارثه كمان الموجوده بالنسبه للعمل، ان لو القطاع الخاص وافق ان هو يشغل معاق او ذوي احتياجات خاصه، بتبقى الكارثه الكبيره هو يقول له اقعد في البيت، اقعد في البيت وانا اديك الاساس. فدي بتبقى، انا بالنسبه لي انا تبقى زي السكينه اللي انت بتحطها في قلب المعاق، انت بتهمله كده، بتديه خالص. حتى هو عايز يشتغل، انت بتقول له اقعد في البيت ليه؟ طب افرض هو هينتج لك اكتر من السوي، ممكن ينتج اكتر من السوي. طب ليه انت بتضيق النطاق ده على المعاق؟ ليه؟ فكره غريبه منطبعه عند دماغ ان بعض الناس في المجتمع، مش الحكومه بس. هي الحكومه مجرد فرد وفرد وفرد. الحكومه عباره عن ناس، الناس دول تنتاج من المجتمع، ما هوش منفصلين عن المجتمع عامه. فهي الفكره نفسها موجوده عند المجتمع، ان هو عايز ده راجل عنده حاجه خاصه، طب انا شغاله ليه؟ طب انا اديله خلاص، هو يقعد في بيته ومريح. هو المتحدي الاعاقه هو بيتحدى الظروف اللي موضوع فيها. هي كلمه متحدي الاعاقه يعني ايه؟ هو موضوع في ظروف معينه، اما مرض، صمم، كفيف، عجز حركه، هو عنده اعاقه، فهو بيتحدى الاعاقه دي عشان يوصل لمستوى السوي، او كما يقول عنه السوي. فهو بيقابله مشاكل كتير. فالمشاكل ديت اقدر اقول ان هو بيفوق السوي بيه، ان السوي مؤهل، السوي سليم، ينزل من بيته يلاقي التاكسي قدامه او الاتوبيس بيركب، مفيش مشاكل. لكن انت معاق بينزل يفكر هنزل الساعه كام، وابعت حد الاول يوقف لي تاكسي، هعرف اركب تاكسي ولا لا؟ قدامه مشاكل كبير، فهو بيتحدى المشاكل ديت. فاسمه عشان كده مسمينه متحدي الاعاقه، عشان يوصل لهدفه. المشاكل الموجوده دلوقتي زي ما احنا قلنا بقى عايزين نغيرها، او بنحاول في برامجنا الجديده في القناه تغيير نظره المجتمع للمعاق. اغير نظره المجتمع ازاي؟ المجتمع نظر دلوقتي او كايام او سنين متراكمه ان هو نظر له كشخص مريض يستحق الشفقه، اعوله لا يعول، هو يعال. يعني انا ما اقعدش اولادي، لا انا عايز حد يعني. فالمجتمع عايز يعوله. المجتمع طب بطبيعته المجتمع المصري عطوه، بيحب يعني شفوق، يعني بيميل للعطف اكتر. لكن العطف ده بالنسبه للمعاق بيسبب له الم نفسي، واكبر حاجه بتضر المعاق الالم النفسي. الالم النفسي اكتر من الالم العضوي. يعني انا لما اكون دلوقتي قاعد على كرسي، الاقي واحده وانا معدي، يا عيني يا اخويا، يا روح امك. طب انت بتقولي ليه كده؟ طب انت ليه بتحرجيني من ناحيه النظره؟ ليه؟ انا ديت اولا انا مش بايدي، ديت ربنا بعتبرها اختبار وضعه ربنا ليا.